ويا صباح الخير، كيفكم؟ طمنوني عنكم، يا رب تكونوا كلكم بألف خير. إن شاء الله يا رب يومكم يكون لطيف وحلو. فيديو اليوم إن شاء الله رح يكون كتير خفيف ولذيذ ورح يعجبكم. رح نعمل فيه وصفات حلوة جدا. وقبل ما نبدأ بتفاصيل الفيديو، بتمنى منكم لو بتشوفوا لأول مرة القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، حطوا لايك للفيديو، ولا تنسونا من تعليقاتكم الحلوة تحت الفيديو. زي ما انتم شايفين اليوم حبيت أعمل بطاطا حلوة. بحب أعملها هيك شرايح بعد ما أقشرها وبحطها بالفرن وبشويها، بس بضيف إلها شوية مي عشان ما تنحرق بسرعة وما تكون استوت. تقريبا زي نص كوب من المي بحطه وبغلفها بورق الألمنيوم أو ورق السلفان وبحطها بالفرن، وممكن أعملها بالجريل وبتركها لمدة 20 دقيقة تقريبا. وبهذا الوقت حبيت أعمل شوفان بالحليب لحتى أفطر. وقبل هيك شاركت معاكم الوصفة. الشوفان كتير مغذي ولذيذ جدا وخفيف على المعدة وبنفس الوقت بيشبع. حطيت معلقتين كبار من الحليب الباودر أو حليب البودرة، وهحط عليهم معلقتين ونص كبار من الشوفان. في أنواع من الشوفان، في شوفان حبة كاملة وفي شوفان اللي بيكون مطحون نص طحنة. أنا اللي عندي الموجود حاليا المطحون نص طحنة مش حبة كاملة، فيعني سريع بالتحضير وما بياخد وقت أبدا. رح أحط عليهم كوب من المي ما يعادل 200 ل 250 ملي. هحركهم منيح. بإمكانكم إضافة السكر. هرفعه على الغاز وأضل أحركه وأتركه يغلي على الغاز لمدة 5 دقايق لحتى يتعقد بهذا الشكل، بيجمد لحاله وبصير شبه المهلبية تقريبا. لذيذ جدا وخفيف ومغذي جدا حتى للأطفال. يعني أنا دايما بحبذ إنه نطعمي أولادنا شغلات مفيدة. سكبته بالصحن لحتى يبرد شوي، ولما يبرد رح أحط جنبيه البطاطا الحلوة بتكون استوت، وممكن أحط جنبيها عصير فريش أو أي إشي موجود عندي. ممكن أحط موزة مع القرفة أو مكسرات مع القرفة والعسل. أي إشي متوفر عندي بقدر أحطه على الفطور. حطيت شوي من عين الجمل أو الجوز وعليهم رشة بسيطة من القرفة بتعطي نكهة كتير طيبة، وحطيت شوي من عسل النحل. نقدر نحلي بالسكر أو عسل النحل، العسل الأسود أو الميبل سيرب، أي نوع تحلية انتوا بتفضلوه بتقدروا تحطوه. وبعدين رح أطلع البطاطا الحلوة من الفرن. بتكون استوت بعد ما مر عليها 20 دقيقة تقريبا. رح أطلعها وأحطها بالصحن. طبعا أنا وزعت الكمية بيني وبين البنات لحتى يتشجعوا وياكلوا معي، رغم إنهم ما بيحبوا البطاطا الحلوة كتير، ولكن أنا شجعتهم وحطيت لهم عليها عسل وقرفة كأنها إشي حلو، وصاروا ياكلوها هيك بالمعلقة. وبما إنه إحنا بفصل الشتاء وكتير منا ومن أطفالنا بيعانوا من السعال أو البلغم الموجود على الصدر أو النهجة للأطفال، اليوم حبيت أشارك معاكم وصفة كتير طبيعية وصحية مفيدة جدا، وطعمها بنفس الوقت زاكي ولذيذ، لأنه أهم إشي الأطفال ما بحبوا الإشي المر أو اللي ما فيه حلاء. فاليوم حبيت أشارك معاكم هاي الخلطة. طبيعية 100%، مفيدة جدا للأطفال. يعني ياكلوا منها معلقة الصبح ومعلقة قبل ما يناموا. مضاد طبيعي. رح أحط ربع كوب من عسل النحل. ضروري أتأكد إنه عسل النحل اللي بستخدمه هو عسل طبيعي مش مغشوش. ورح أعاير بنفس الكوب وأحط ربع كوب من الطحينية. الطحينية اللي هي عبارة عن زيت السمسم مطحون، مفيدة جدا للصدر. وأغلبنا بنعرف إنه أجدادنا وجداتنا كانوا زمان يدهنوا على صدر الطفل الزيت اللي بيكون على وجه الطحينية أو هذا زيت السمسم، بخفف من أعراض الكحة. رح أحط من
صوص الطحينية نفس كمية العسل وأخلطه معاه، وآخر إشي رح أضيف عليهم المكون الأخير. المكون الأخير لخلطتنا لليوم هو زيت الزيتون. زيت الزيتون زي ما كلنا بنعرف إنه طبيعي، وبنفس الوقت بيقوي المناعة وبيعمل على تفتيح الشعب الهوائية، فزيت الزيتون جدا مفيد، ولكن أغلب أولادنا ما بحبوا يتناولوه لأنه طعمه هيك لحاله مش طيب، فبنخلطه مع العسل والطحينية. والله طعم الخلطة لذيذ جدا، يعني أنا أعطيت البنات صاروا كل شوي ماما أعطينا معلقة، ماما أعطينا معلقة، فطعمه كتير كتير جيد جدا ومفيد. والسمسم مفيد للعظام ومفيد للصدر ومفيد للسعال ومفيد لكل إشي. احتفظوا بالخلطة هاي برا التلاجة لأنها مش ما بتخرب، وبتقدروا تجربوا كمية صغيرة، وبعد هيك لو حسيتوا في تحسن ممكن إنكم تكتروا الكمية أو تضاعفوها. واليوم حبيت أشارك معاكم طريقة سهلة لشوربة الفريك بالخضار، بما إنه البنات اليوم شوي مرضانين وشكلهم فايتين على إنفلونزا، لأنه الجو عن جد مليان بالفيروسات، فأسهل إشي وأطيب إشي الشوربة. فرح أعمل معاكم شوربة سهلة جدا عشان يأكلوها، وأي حد مريض دايما بننصح إنه يتناول الشوربة، بتكون أسهل بالبلع وبنفس الوقت صحية وبتقوي المناعة. حطيت بالطنجرة معلقتين من الزيت النباتي وعليهم بصلة متوسطة الحجم مقطعة إلى مكعبات، قطعتهم وحطيتهم بالطنجرة وقلبتهم شوي، وبعد هيك حطيت لحمة مفرومة. نقدر نستخدم مكعبات الدجاج أو لحم العجل المقطع إلى قطع صغيرة أو اللحم المفروم حسب المتوفر عنا. وبعد ما قلبت اللحمة حطيت الباقة العطرية من البهارات اللي ما بستغني عنها بأي إشي، قرفة، ورق غار، وممكن أحط فلفل أسود حب، وحطيت هيل وشوي من القرنفل. رح أقلبهم مع بعض، وبعد هيك هبدأ أضيف الخضار المتوفرة عندي. أنا كان عندي بازيلا، حطيت كوب من البازيلا، كوب من الذرة، كوب من الجزر المقطع، وكوب من البطاطا. بقدر أحط كوسة لو متوفر، القرع، اليقطين، الفاصوليا الخضراء، أي نوع خضار متوفر وبتحبوه مع الشوربة. حركهم شوي مع بعض لحتى يختلطوا. وعلى جنب كنت مغسلة نص كيلو تقريبا أو أقل شوي، حوالي 400 جرام من الفريك الأخضر. نقدر نستخدم البرغل لو مش متوفر الفريك الأخضر، بس الفريك طبيعتها أطيب من البرغل لأنه بيكون فيها ريحة التحميص. بغسلها منيح منيح مرتين 3 4 لحتى أتأكد إنه ما فيها أي شوائب، وبعد هيك بضيفها على الخضار وبقلبها منيح. ولو حابين إنه يطلع طعمها أطيب بزيادة بحط معلقة سمنة مع الفريك وبقلبها، ولكن عشان البنات مرضانين بديش أكتر دسمها. حطيت مي حوالي 400 جرام للفريك، حطيت عليهم 1.4 لتر من المي. رح أحركها منيح، وفلفل أسود وملح، وبحط الغاز على المتوسط وبتركها تغلي لمدة نص ساعة ل40 دقيقة. وهيك صارت جاهزة شوربة الفريك. نسكبها بالصحن، وممكن نزينها بالبقدونس أو الكزبرة الخضراء حسب المتوفر عنا. وإن شاء الله يا رب ربنا يبعد عنا وعنكم كل الأمراض. واحكولي بالتعليقات، اكتبولي إيش بتعملوا مع أولادكم علشان ياكلوا لما يكونوا مرضانين. واليوم حبيت أشارك معاكم طريقتي بالكبدة، طريقة سهلة ولكن بدها هيك قلب قوي لأنها حارة وبتحرق كتير. فجربوها لو بتحبوا الأكل الحار، ولو ما بتحبوا الأكل الحار جربوها بدون حار، لذيذة جدا وبتشهي.
بمقلاي على الغاز رح أحط معلقتين من الزيت النباتي وأحط عليهم نص كيلو من الكبدة. طبعا بتقدروا تستخدموا كبدة الدجاج أو كبدة العجل، كبدة الخروف أو أي نوع كبدة أنتوا بتفضلوه. أنا استخدمت هان كبدة العجل، هو عجل رضيع، فالكبدة جدا جدا طرية ولذيذة. قلبتها منيح وحطيت عليها بصلة متوسطة الحجم، قطعتها لمكعبات صغيرة. رح أقلبها مع قطع الكبدة، وبعد هيك هحط باقة البهارات العطرية الصحيحة. بتلاحظوا اني بستخدم كتير البهارات الصحيحة، بصراحة نكهتها أطيب وبتضل أضمن من البهارات المطحونة، لأنه أغلبنا بنشتري البهارات مطحونة وجاهزة ممكن إنها تكون مغشوشة، فهيك أضمن وأحسن. حطيت قرفة وورق غار، هيل وقرنفل وشوي من الفلفل الأسود. رح أقلبهم منيح وأغطيها وأتركها لمدة 10 دقايق. بعد 10 دقايق ممكن أحط شوي من الهيل المطحون أو البهارات السبعة أو كمون وكزبرة حسب المتوفر عنا بنحطه، ولكن يفضل إنه ما نحط الملح في بداية تقليبها عشان ما تشد وتبطل طرية. الملح رح أحطه آخر إشي. هتركها على الغاز شوي، وعلى جنب رح أحضر الدقة تاعت الكبدة. الدقة هاي كتير لذيذة، بتعطي ريحة رائعة جدا للكبدة وبتحسوا طعمها مختلف عن اللي بنعملها دايما. هحط 5 سنون أو 6 سنون من الثوم، وحط عليهم رشة من الملح. بما إنه أنا ما ملحت الكبدة فطبيعي إني أزود شوية الملح للدقة. رح أدق الثوم منيح منيح بهاي الفخار إذا متوفر عندكم، أو بأي إشي أنتوا بتحبوا تدقوا فيه. ورح أضيف بقدونس وعين جرادة أو الشبت الأخضر زي ما بنسميه في بعض المناطق. هغسلهم، هحط ضمة صغيرة من البقدونس وعين الجرادة وهدقهم مع الثوم. بعد هيك رح أضيف الملح، وهحط معلقة من الفلفل الأحمر أو صوص الفلفل الحار. بقدر أستخدم صوص البابريكا إنه أخف من الفلفل الحار لو ما بتحبوا الإشي بيحرق. وهأطحنهم مع بعض بالمدقة. مش رح أستخدم أي أداة كهربائية، هأستخدم الإشي التقليدي زي ما إحنا بنعملها بفلسطين. وهحط عليها شوي من زيت الزيتون بيعطيها نكهة كتير رائعة. هحركهم منيح وبعد هيك بقدر أضيفهم على الكبدة. ولما تأكدت إنه صارت جاهزة رح أشيل كل البهارات الورقية اللي حطيتها من القرفة وورق الغار الهيل، لهيك ما تكتروا الكمية عشان تعرفوا قديش حطيتوا وتشيلوهم، لأنه لا يفضل إنه يطلع طعمهم بتمنة. هضيف دقة الفلفل مع الثوم والبقدونس وعين الجرادة. رح أحطها عليها وأقلبها شوي، ما رح أخليها على الغاز غير دقيقتين، هقلبها تقليبة سريعة وهيك بتكون جاهزة معنا. ولو ما بتحبوا الكبدة جربوها بهاي الطريقة، جدا رائعة ومختلفة وريحتها هيك مفحفحة، وبتقدروا تستخدموها سندويتشات لأولادكم إذا بحبوا الأكل الحار ولكن ما تكتروا فلفل عليها. وهيك بتكون جاهزة أكلتنا لليوم. وصفتنا كتير سهلة مختلفة، بتمنى منكم تجربوها وتحكوا لي رأيكم بالتعليقات. بنقدر ناكلها مع خبز الفينو أو الخبز العربي حسب ما بتحبوا. وعلى جنب قشرت ليمونة صفرة وقطعتها لقطع صغيرة وحطيتها على الكبدة. الليمون بيعطي نكهة رائعة جدا مع الكبدة. بتمنى تكون وصفات اليوم عجبتكم،
ولو الفيديو نال إعجابكم بتمنى ما تنسوني من اللايك وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. بشوفكم بفيديو جديد ووصفات جديدة. سلام.